الخواتات، شتي بلي كيكون الطمع ولا كتكون شي قصة فيها المال، من المستحيل يكون عندك الحبيب ولا الصديق، لأن داك اللي غادي يضحك ليك كوني على يقين هو اللي غادي يضحك عليك. ضروري داخل لحياتك باش يضحك عليك. الانسان اللي كيقول لك واحد الحاجه خايبه في وجهك، ولا كيقول لك ولا كيصحك وتيعرف ان داك التصحيح اللي غادي يصححو لك غادي يضرك، عرفيه هذاك هو الصديق اللي بغى لك الخير. اما داك الانسان اللي ديما ضحك لك كوني على يقين راه كيضحك عليك. السلام عليكم الحباب العزاز، نتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كنشكركم جزيل الشكر على الدعوات ديالكم، على الكلمات الطيبه، على المسانده ديالكم. المهم القصه نمره 3 غادي ندير لكم الارقام. كاينين بعض الناس اللي غادي يبغوني نشارك معهم بعض الحوايج، ان شاء الله غادي نشارك معكم روتينات اخرين، حويجات مفيدين، ولكن حتى هذا الموضوع راه جد مفيد، ممكن توقع لك حتى انت يا اختي. خاصك تعرفي الناس اللي دايرين بك شكون هما، وتبعي على الاحساس ديالك. الا كان عندك واحد الاحساس خايب من شي حد، كوني على يقين ان الاحساس ديالك ما غادش يخونك. انا غلطت في بعض الحوايج، حتى انا دورت بيا بعض الناس اللي ما يستحقوش، الناس اللي فريمون خانوني، الناس اللي ضامنوا مع حماتي، اللي هي بزاف تاع الناس كانوا ضدي في ديك الوقت. يعني بما ان كيكون المال ولا كيكون شي قصه فيها ورث ولا شي قصه فيها الطمع، كوني على يقين تختاروا فيها اللي كتكون فيها تدويره، ما تختاروكش انتي. ما كيعرفوش بينهم وبين ربي، ما كيعرفوكش راكي ارمله، ما كيعرفوش اليتيم، ما كيعرفوا حتى حاجه. كيعرفوا فين كاينه العاقه. نقولها لكم بكل صراحه، فين كاينه العاقه. من هاد التجربه عرفت ان بعض الناس اللي كانوا في المغرب وحاضرين القصه ديالي وشافوا زواجي وحضروا معنا، في الوقت اللي وقفت عليهم داروا عليا مره واحده. كاينين اللي كيقولوا لك بغيناك تدوري معانا، تيسحبك واش عندك الملايين باش يشهدوا لك على واحد الحاجه اللي هي حقيقه. كاينين اللي كيقول لك واخا اليوم غدا، اليوم غدا، وانت مديه معاكي 15 يوم ولا مديه معاك شهر باش توجدي هادوك يعني هذيك الشهاده ديالهم وتجيليزيها في المركز، ولكن ما كيجوش النهار تاع الموعد وكترجعي يديك خاويين. تتصدقي مشيتي حتى المغرب باش تجيبي واحد الشهاده اللي هي حقيقيه، يعني ما كتقوليش لهم كذبوا لك، شهدوا باش ما شفتوا، ولكن ما كيعتقوكش، ما كيعرفوكش، لانهم تفضلوا يتصلوا بالناس اللي عندهم العاقه. وكونوا على يقين في هذا الوقت كتعرفي عدوك من صديقك. هذيك هي اللي كتخليك تكبري بالزربه، وهذيك هي اللي كتخليك تردي بالك من اي واحد بالزربه. لان كانوا مؤامرات ضدي انايا، مؤامرات في المغرب. قبل ما نجي حاولوا يخطفوا لي ولدي، يعني جات حمايه الاول وحماتي الاولى بجوجهم جاو المغرب وهما مطلقين، وجا عندي حمايه قال لي ردي البال، راه حماتك بغات تدي لك الولد. الا غبراتو كيفاش غادي ديري انت اللي مغربيه تدخلي حتى لهنا تقلبي على ولدك؟ وكما قلت لكم ما كان لا حنين ولا رحيم. عتقني بعدا بهذه الحاجه في هذيك الوقت، ووقعات الواقعه. يعني حنا بقينا كنستقبلوها بطريقه عاديه، حتى لواحد النهار بغينا نمشيو للقنصليه. مشينا للقنصليه، ضروري تدي معاك الولد. قلت لها ما غاش ندي معايا انا الولد، انا غاديه للوراق. علاش بغيت ندي معايا الولد؟ بغيت نخليه عند عائلتي. خلات واحد ولد لوسي اللي قدو في العمر. علاش كنقول لكم قدو في العمر؟ هو مازال فايتني بعامين، لان هذاك لوسي مات. المهم لوسي مول الحمص اللي تعشيت عنده بالحمص، باش نبقاو متبعين على القصه. يعني عرفناها دايره مؤامره، وردينا البال وحلينا عينينا مزيان. كبيره اللي كانت مكلفه بي، ومازال ان شاء الله كبيره راه غادي تحكي معاكم، غادي تجيكم في الفيديو الجاي وتا هي تحكي لكم اشنو داز قدام عينيها. المهم الخوت، المؤامره الثانيه وقعت هنا في فرنسا، ولكن بما انها وقعت ليا مره في المغرب، يعني من بعد باللي دخلت هنايا لفرنسا رديت بالي اكثر. باللي مشيت عند حمايه قعدت هذوك 3 سيمانات كنت نعس بالدوسي اللي فيه شهاده الاسلام، اللي فيه العقد المغرب وعقد فرنسا، الحاله المدنيه، كاع الحوايج الاساسيين وحق لا اله الا الله كنت نعس بهم. ديما الجين كان منه بيجامه، كان منه لباس تاع النهار. بعدا انا براسي اشنو جايبه واحد الشويكيش فيه شي 4 اللبسات، يعني ماشي شي حاجه. تعرفوا ان هاد القصه وهاد التهديدات اللي عشت وهاد المؤامرات اللي داروا ورا ظهري
هما اللي خلاوني نتزوج بهذاك السيد كما قلت لكم في الفيديو اللي داز. يعني حسيت بواحد الراحه وبواحد الانسان واقف في جنابي وتيدافع عليا، والناس تتبات ناعسه في دجورها وهو كان تيوقف عباد الله من بعيد يعسوا على لابارتمون فين كنت ساكنه انا وولدي. باللي خرجنا من الخيريه الخواتات شديت واحد البرطمه ديالي انا وولدي بوحدي، لان ديك الخيريه ما كتقدريش تجلسي فيها اكثر من 6 شهور. يعني بلي شديت البرطمه كنت نخدم عند اليهود السبت والحد، وكنخدم السيمانه كلها في لوطيل. عاد من بعد نصحاتني لاسيستون سوسيال باش نكمل القرايه ديالي وندير واحد الفورماسيون باش يكون عندي ديبلوم، لانني كنت صغيره في العمر. قالت لي ما تضيعيش حياتك، وكنشكرها اللي الصراحه قالت لي هذه الكلمه. وهادو هما الكلمات اللي كنقول للاخوات في جميع الفيديوهات ديالي، كنقول لهم عافاكم ديروا ديبلوم، عافاكم ديروا شي حاجه اللي تنفعكم من بعد. راه ماشي حيت عندك الراجل حياتك غتبقى ديما هكا، راه يمكن كيما وقع لي يقدر يوقع لك. كاين الزواج، كاين الطلاق، كاين الموت، كاين بزاف د الحوايج اللي تخليك ضروري تعتمدي على راسك واحد النهار. سمحوا لي عرفتوني كندخل ونخرج في الهضره، كنبدل الموضوع بالزربه، النصائح والتجارب. المهم تقبلوني وتبغيوني كيف تنبغي نجمع معاكم بطريقه عاديه بحال جالسه مع عائلتي. البنات ما كنوجد والو، لا ورقه لا والو، كنجلس قدام الفيديو وكنبغي نفرق معاكم داكشي اللي في قلبي من الداخل، واللي فريمون واحد الكتاب كله صفحات، وكل مره كندور معاكم صفحه بغيت نفيدكم وبغيتكم تنتوما تردوا البال. ناضت حماتي دخلات في حياتي واحد الاخت وواحد الاخ، باللي مشيت انا نقرا تصوروا دخلات في حياتي واحد البنت وواحد خوها. باش من ديما نجيب ولاو كيمشيو عندي، كنا نحفظوا مجموعين، كنت انايا محتاجه اللي يعاونني في الفرنسيه باش نقاد اللغه ديالي. هما كانوا اي طلب درتو في القسم هما اللي كيجوا لعندي يعاونوني. يعني حسيت بحال راه ولاو اصدقاء. كان تيقول لي الزوج ديالي الثاني اللي كان هو صديق راجلي وبقى تيجي عندنا وراد لينا البال، تيقول لي ردي البال، انا هاد الصداقه راه ما عجباتنيش، غاديين عليك جايين وظريفين بزاف، وبلا ما كيكونش عندك باش تكملي الشهر تيجوا يعاونوك. انا متاكد كاينه ورا هاد القصه شي حاجه. سبحان الله العظيم، وعنده الحق، عنده الحق. ولاو تيجوني البراوات كما قلت لكم لا بواط ولاتر، ولاو كيجوني بعض الحوايج اللي ما كيشوفوهمش شي حد من غير ديك الصديقه. كنقول لها بحال هكا بغيت ندير هاد الحاجه، ولا عندي رونديفو مع المحاميه، وكنتعرض لبعض الحوايج في الطريق تنقول اوه ما قلتها لتا حد، قلتها غير هاد الانسانه، وليت تنعيق. وانا نقول لهداك الصاحب راجلي اللي ولا راجلي، قلت ليه اسمح لي، قلت ليه راه وقع الحوايج اللي كيوقعوا راه بزاف بحال زعما عدوزتي حماتي كتكون عارفاهم. علاش انا كنبغي ندير شي حاجه مع المحاميه كتمشي هي دير حاجه اخرى، تدير نفس الطريقه بطريقه اخرى ضدي بيان سور. قال لي قلت لك راه شي حد داخل لحياتك وانا راه ما عنديش الثقه في دوك الجوج. في ديك الوقت كما قلت لكم ماشي غير مؤامره، ماشي غير جوج، ماشي غير ثلاثه، استغلت كاع الناس اللي كانوا كيجوا عندي مع ولدها. هذه حماتي، كنهضر على حماتي الاولى. استغلت كاع الناس اللي كانوا كيجوا مع ولدها، كانت تصيفطهم ليا باش يكونوا اصدقاء ليا، باش يكونوا اصدقاء. غير هو هذاك صاحب راجلي اللي قلت لكم الصراحه، اللي هو بات ولادي البات المهدي ورضا، كان عايق شويه بهذوك الفعل، واخا تا هو كان تيعرفهم. تيقول لي من المستحيل ما وقفوش معاك في الوقت اللي كنتي في الخيريه، ما وقفوش معاك في الوقت اللي نعستي في الزنقه ما لقيتيش اللي يدخلك، وبيوقفوا معاك دابا اللي ولات عندك لابارتمون بغاو يعرضوك ويتعرضوا عندك. قال لي انا كنصحك ما تدخليش في هاد العلاقه تاع الاصدقاء. قال لي هاد الشيء انا راه ما عجبنيش. كنتفاجئ باللي مشينا عند المحاميه ديالي وكتخرج لي الاسماء تاع الناس اللي شاهدين ضدي. كاع دوك اللي حاولوا يتقربوا مني كلهم كانوا شاهدين ضدي. كاين فيهم اللي كيقول لك بغيت نتزوج بك، كاين اللي فيهم تيقول لك كنتي كتعجبيني باللي كنتي مع راجلك، كنت نقول نتمنى تكون عندي مرا بحال هادي. يعني كيرميو لك بعض الكلمات باش زعما يعطوك واحد القيمه وطيحي في هذاك لو بياج، طيحي في هذاك القفص. الحمد لله ربي دار في كتافي هذاك الانسان. يعني الا كانت ثقتكم في ربي راه ربي ما يخيبكمش. ديما كيعطيكم واحد الانسان، ولا كيعطيكم واحد الحاجه اللي كتخليكم تشقوا طريقكم.
يحط في طريقك شي حد يتحط في طريقك. شكون حطوا لك؟ تيحطوا لك ربي باش يحميك على نيتك، على نيتك الزوينه. هي علاش البنات راه لا كانت عندكم شي مشكل ولا لو وقع لك نفس الحاجه جيتي هنا لاوروبا، ثقه ما ديريها في التحت. راه ما كاينش اللي كيبغي يعاونك هنا في اوروبا. العرب اللي زعما كيهضروا بالله وبالرسول وبشحال من حاجه راهم كيدوروا عليك، لانني عن تجربه داروا عليا انايا. والاولين اللي حاولوا يادوني كما شفتوا الفيديو اللي داز راهم عرب ولاد بلادي. راه باقا ما تسرطاتش ليا البنات، والله ما تسرطات ليا القصه. دابا راه كنسول راسي كي بغيت ندير، واش نفتح دوسي جديد في المحكمه باش انا النصيب ديالي يرجع، لان هذيك الورقه اللي حط عند هذاك السيد، اللي حط راجلي عند هذاك السيد وخرجت غير دابا بعد 23 عام، نقدر نرجع النصيب ديالي لان باقا ما فرقاتش الجمعيه مع ولدي. ولكن الا جيت انا نحل الدوسي نقدر نبلوكي ولدي مره واحده، يعني ما يقدرش ولدي يزيد يتقدم. بارك عليه تآدى 23 عام وكيتسنى. دافعت عليه انا حتى ولا ماجور. دابا تا هو مسكين حل عينيه تا هو في المحاكم وفي الوراق. ما غادش نزيدو عقاب اخر باش ندي 2 فرانكات. انا نسامح في حقي باش ولدي يعني يلتوغ لاباج كما كيقولوا، يقلب الصفحه. انا غادي نسامح في حقي، يعني ما غاش نمشي للمحكمه باش نطالب بحقي من الجمعيه، لان لا دخلت انا بديك الورقه حتى حد ما غادي يشد شي سنتيم حتى يتحكم داكشي في المحكمه. وهنا في فرنسا كيشد الوقت بزاف، بحال هاد الدواسه كيشدوا الوقت بزاف، ممكن 6 سنين 8 سنين على حساب الجمعيه. حتى هي راه غتدافع على راسها، واي دوسي حطيتيه غير باش يتحل تياخذ على الاقل 6 شهور تاع العام. لانني عن تجربه، يعني الحوايج تاع المحاكم ما تقولوا غير قريت انا القانون 23 عام وانا كنشوف الحوايج قدامي وانا كنتعلم بعض الحوايج وانا استفدت من هذا الدوسي ديالي. ولكن في نفس الوقت تاديت في الداخل ديالي وخليتها بيني وبين راسي. بحال هاد الحوايج هي علاش بغيت نفرقهم معاكم البنات. دابا ان شاء الله غادي نسامح في الحق ديالي، ما غاش نمشي للمحكمه باش ما نزيدش نبلوكي ولدي. هذا هو القرار ديالي، وقولوا لي الراي ديالكم البنات. واش قرار في مكانه؟ صافي خص ولدي يقلب الصفحه ويعيش حياه جديده ويشد داكشي اللي جاه في نصيبه. الحمد لله، القناعه بعض المرات من شويه ربي ان شاء الله يعطينا اكثر. وراه الحمد لله باقي عندي الصحه هاد الساعه. دابا كنهضر معكم راني مروحه، باقا الصحه هاد الساعه من حدني قادره نوض مع 5 الصباح. غادي نبقى نوض حتى يحن ربي، ولكن ما غاديش نبلوكي ولدي كما كيقولوا الناس. ما غاش ندير لو باتون دون لي رو، غادي نخليه يشد هذاك الرزيق وتا هو يتكلف به وتا هو يستافد من الرزق باه. ماشي مشكل الا داوها الحيوانات، جمعيه حيوانات، هادوك غير حيوانات يعني بكمه ما عارفه والو، نعتبرها كصدقه الحق ديالي. ولكن انت اللي وصلتينا لهذا الشيء وما خرجتيش لنا ديك الورقه، فين ما تفكرت هذا الشيء، فين ما درت شي فيديو، راني كنخليك لله وحده. الا ربي سامحك راني انا مسامحك. راه نقدر نقول لك يقدر بعد الناس قال لي سعيده خصك تسامحيه باش تقدري طوي الصفحه. كي ديري تطوي الصفحه وهي قصص كثيره، مؤامرات كثيره وقعوا لي في 23 عام. بزاف تاع الناس ادوني على هاد الورث اللي ما ديت فيه انا والو. ولكن الحمد لله كما قلتوا لي البنات في التعاليق، الا ولدك دا وراك انت ديتي كلشي، راه انا ديت كلشي بلي شفت تربيه ولدي حسنه، بلي الحمد لله ما ضاعش ليه هو داك النصيب ديالو، راه بحال ديت. وانا ماشي طماعه، انا راه من نهار دخلت لفرنسا عريت على كتافي، ماشي قلت انا مرت فلان وكانوا الناس تيخدموني وكانوا هادي علاش انا نبدا نخدم. لا، نهار اللي سمعتو مات عرفت براسي خصني نعري على كتافي لحد الان. المهم ما نطولش عليكم الخوت والخواتات، غادي نخلي لكم شويه دقيقيه باش تفرجوا، ما يمكنش غنبقى نعاود لكم. المهم الا بغيتوني نكمل لكم كاع المؤامرات اللي وقعوا في طريقي، ما بغيتش انايا الصراحه يعني نكون ثقيله على القلب، خليوها ليا في التعليق الله يخليكم. انا رغم الاشاره
يعني لا قلتوا لي نكمل لكم في الموضوع نكمل، بغيتوني نشارك معكم حويجات اخرين، مرحبا والف مرحبا على الراس والعين. يلا شطحوا ليا.